السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهاتي. والنهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض فيديو مختلف عن كل الفيديوهات اللي انا كنت بعملها. انتوا عارفين ان انا محتوايا طبخ، الحمد لله. يعني بقالي 3 سنين بعمل فيديوهات والحمد لله رب العالمين. اللي يجيب ربنا كله كويس. النهارده حبيت اعمل لكم بقى فيديو مختلف، وممكن تاخدوه كده كمشروع ليكم وانتوا في البيت تعملوه، وهيكون مشروع مربح ليكم ان شاء الله. وممكن تبدأي بيه بحاجات بسيطة، وطريقته سهلة يعني ما فيهاش اي صعوبة. هتشوفيها معايا خطوات خطوة بخطوة بإذن الله. طبعا انتوا عرفتوا ايه هو ده سرير البيبي، او اسمه في بعض الدول يعني لوندو. فهنبدأ هنا بسم الله. هنبدأ بقطعتين قماش زي ما انتم شايفين كده. انا جبت قطعتين قماش، واحدة مشجرة وواحدة سادة. طول القماش هيكون 140. هنقيس الطول، يعني القطعتين قد بعض، قطعتين قماش قد بعض. الطول 140 والعرض هيبقى 90 زي ما انتم شايفين قدامكم كده. انا جبت القطعة السادة طبقتها على 4، والأطراف كلها ال4 أطراف قدامكم اهي كده من ناحيتي. هاخد بقى هنا 45 سنتي، وهاخد ارتفاع 20 سنتي. يعني كده أخدت الطول 45، وخدت ارتفاع كده من آخر القماش 20 سنتي. هبدأ بقى أخد من عند النقطة بتاعة ال45 اللي أنا أخدتها، هعلم كده على 20 سنتي برضو. بعد كده هجيب المسطرة واوصل بقى ال20 سنتي اللي انا خدتها دي لغاية اخر القماش اللي انا خدتها. يعني ال20 سنتي دي هوصلها بال20 سنتي ارتفاع اللي انا اخدته في اول القماش. بعد كده هوصل بقى النقطة بتاعة ال45 بالخط بتاع ال20 سنتي زي ما انتم شايفين. وبعدين هاخد خط منحنى كده ما بين الزاوية القايمة اللي انتوا شفتوها دي. هعمل خط منحني. بعد كده هاخد بقى 20 سنتي كمان من عند الخط اللي انا خدته بتاع ال45. هاخد 20 سنتي تاني، وهفضل بقى الف كده بطول القماش 20 سنتي داير ما يدور. بس خلي بالكم لما تيجوا عند المنحنى اللي احنا عملناه ده ما بين الزاوية القايمة، هتاخدوا من اوله. يعني هتاخدوا من اول المنحنى ده ال20 سنتي، مش هتاخدوا من اول الخط اللي بره. بعد كده هبدأ بقى احدد الخط اللي انا عملته. النقط اللي انا عملتها همشي بيها بقى كده بالطباشير محددة عشان تبقى واضحة قدامي وظاهرة. بعد كده هاخد بقى 2 سنتي. هاخد من الخط اللي انا عملته ده 2 سنتي تاني لتحت. برضو نفس الحكاية داير ما يدور على القماش كله. بعد كده هاخد برضو 2 سنتي تاني من عند الخط بتاع ال2 سنتي الاولاني اللي انا خدته. هعمل 2 سنتي كمان. يبقى انا اول خط عندي بتاع ال20 سنتي، وبعدين 2 سنتي، وبعدين 2 سنتي. بقى عندي 3 خطوط. هحددهم بقى كده بالطباشير عشان يبقوا واضحين قدامي. الخط المستقيم هعمله بالمسطرة، والخط المنحني هعمله بايديا كده بالطباشير.
بعد كده هبدأ اقص بقى على اخر خط انا خدته، اخر خط بتاع ال2 سنتي هبدأ بقى اقص من عنده. وخلي بالك احنا بنقص من الناحية اللي فيها الاربع اطراف، يعني الناحية المفتوحة مش الناحية المقفولة. ممكن انتي لو هتجربي قبل ما تعملي على القماش، اعملي على اي ملاية قديمة، او ممكن تعملي باترون تعمليه على ورقة كبيرة وبعدين تاخدي الورقة تعمليها على القماش. المهم ان انتي تجربي في حاجة قديمة الاول، يعني ممكن ملاية قديمة عندك جربي عليها، بلاش تبداي على القماش على طول. بعد كده هاخد القطعة المشجرة احطها بقى تحت القطعة السادة واقص عليها كده زي ما انتم شايفين، كأني انا كده عملت باترون قدامي. هقص بقى عليه تنيت القماشة المشجرة على 4 برضو، حطيتها تحت السادة وقصيت كده زي ما انتوا شفتوا. بعد كده هفرد بقى القماشة كلها اللي انا مخططه عليها عشان اكمل بقى ايه بقية القماشة كلها، لان احنا كده بدأنا على ربع القماش، فهبدأ اكمل. هاخد بقى ارتفاع 20 سنتي من عند الخط اللي انا عملته ده، اللي هو اللي بيبقى في النص بتاع المربع. هبدأ بقى اخد 20 سنتي وامشي زي ما انتم شايفين كده على طول القماش لغاية ما اكمل النص التاني. هفضل ماشية بقى كده داير ما يدور على القماش كله بال20 سنتي. بعد ال20 سنتي هبدأ اخد من اخر خط احنا خدناه اللي هو ال2 سنتي، هبدأ اخد 2 سنتي لفوق. بعد بعد كده هتلاقي نفسك وصلتي لنفس الخط اللي انتي بدأتيه في النص الاولاني، وتبدأي بقى توصلي الخطوط كلها ببعضها داير ما يدور كده زي ما انت شايفة، خطين 2 سنتي و2 سنتي. هنوصل بقى كله ببعضه كده لغاية ما نوصل للخطين اللي احنا كنا عاملينهم في الاول خالص. هتقل بقى على الخطوط كده عشان تبقى واضحة. بعد كده خلصت انا كده القماش كله، هبدأ بقى اتقل على الخطوط كده. عندي الخط اللي في المربع اللي في النص ده اتقل عليه كده عشان يبقى ظاهر عندي، وهاجي عند الزوايا كده واعمل المنحنى ده كيرف كده يعني شكل بيضاوي كده. بعد كده هقفل بقى البرواز كله زي ما انتم شايفين. بصوا كده واضح قدامكم. هبدأ بقى اجيب القماشة المشجرة هحطها كده على القلبة، يعني وشها يبقى من تحت والظهر يبقى من جوه، والتانية هحطها كده زي ما انتم شايفين على عدلتها، وهبدأ اثبت بقى بالدبابيس عشان القماش ده بيتزحلق فيبقى ثابت معاكي وانتي بتخيطي. ممكن تخيطي على ايديكي لو مفيش مكنة، بس طبعا المكنة يعني اسرع واحسن. هبدأ اخد هنا بقى 6 نقط كده في نص المربع، هقسمه على 3 وهعمل نقطتين ونقطتين ونقطتين زي ما انتم شايفين كده، عشان النقطتين دول انا هخيطهم في بعض عشان يعملوا لي الغرز اللي بتبقى في النص كده، شبه الغرز اللي بتبقى في المخدة كده، عشان بتحافظ على الفايبر او القطن ما يبقاش هايش. انا كده هنا خيطت القماش زي ما انتم شايفين كده، خيطت المربع اللي في النص والحروف، وسبت فتحة كده صغيرة عشان احشي منها الفايبر. بصوا هنا كان عندي الكلفة البيضة دي، فقلت اعملها على الطرف كده، اعطيت منظر حلو برضو. انت ممكن تعمليها اوفر
او ممكن تحطي لها كلفة زي ما انت عايزة، بس هو الاوفر اسهل لك يعني. انا جبت كيس فايبر اهو زي ما انتم شايفين، انا جبت كيسين من الكياس دي. الكيس ب30 جنيه. هو اخد مني كيسين وشوية كمان، يعني الكيسين ما كفوش، كان عندي شوية في البيت فكملت بيهم. هبدأ بقى احشي كده زي ما انتم شايفين. لو عندك بقى حد على وش ولادة وعايزة تجيبيه هدية، ممكن تعمليه السرير ده، حلو قوي، جميل قوي، وهيفرحوا بيه جدا، شكله حلو، وهيبقى هدية قيمة يعني. هبدأ بقى احشي كده زي ما انتم شايفين. الطرف اللي في الاخر ده هدخل طبعا القطن لغاية الطروف كلها. بصوا هنا السرير بدأ يبان قدامكم زي ما انتم شايفين، والنقط اللي انا عملتها في النص دي باينه اهي، عطشه شكل جميل. وهتحافظ كمان على القطن عشان ما يبقاش هايش كده وممكن يكلكع كله في مكان واحد. فالغرز دي بتبقى حلوه يعني في الشكل، وكمان بتحافظ على القطن او على الفايبر. انا كده حشيت الحته اللي في النص كلها زي ما انتم شايفين كده، والمفروض بقى الحته اللي انا المفتوحه دي بعد كده هتتخيط. انا حشيت الجنب كمان اهو، والجنب التاني هبحشيه. بس زي ما قلت لكم، لو عايزين تبدأوا فيه ابدأوا على اي قماش قديم، اي ملاية قديمة عندك، قصي منها 100 قصي منها حتتين قماش قد بعض، الطول 140 والعرض 90، وجربي كده حتى بالإبرة والخيط على ايديكي، واعملي الباترون وجربي كده، وربنا الموفق ان شاء الله. لو لقيتي الموضوع سهل معاكي وطلع كويس، خلاص ابدأي بقى على القماش الغالي. القماش ده يا جماعة قطن تركي، السادة والمشجر. السادة طلع احلى وشكله حلو قوي، والمشجر برضو حلو، بس يعني السادة عجبني اكتر. بصوا كده خلاص انا قفلت بقى الحتة اللي كانت مفتوحة دي. فعندي هنا شريط ستان، ده اول المفروض يكون لونه ابيض طبعا، يبقى ماشي مع القماش، بس انا كان عندي ده متوفر، فقلت ايه هعمله كده بس عشان التصوير، وممكن بعد كده اخلعه وابقى اشتري بقى قماش، وابقى اشتري ستان ابيض يعني عشان يبقى متناسق. فانا بس هوريهولكوا بس قدامكم كده. انا كده جبت دبوس ودخلت بقى في الفتحة اللي هي ال2 سنتي اللي هي كانت في الاخر دي اللي احنا عاملينها مع بعض، ودخلت منها الدبوس ودككت كده زي ما انتم شايفين. بعد كده بشد بقى الطرفين اهو. بصوا بقى الجوانب بقت عاملة ازاي، شدي بقى على قد ما تقدري، وبعد كده اربطيها. على فكرة ممكن تخلوه برضو من غير رباط، تسيبوه كده مفروض، وتعملوا بقى مقاسه سرير خشب مثلا صغير كده على قد البيبي، وتحطوا عليه المرتبة، تبقى دي المرتبة. وممكن تعملوها زي ما انا عملتها كده بالشريطة،
وتبقى معاكم بقى في اي مكان انتوا قاعدين في اي حتة، بتحطوا عليه البيبي ينام ويلعب. وبعدين طلعت كبيرة قوي يا جماعة، يعني مش البيبي مثلا لسه مولود، لا ممكن تكفيه لغاية ما يقعد يعني مثلا سنتين كمان. يعني هي طولها طالعة حلوة قوي يعني. وده كده شكلها زي ما انتوا شايفين. ممكن تقلبوها بقى على الوش التاني. الوش المشجر برضو طلع حلو قوي زي ما انتوا شايفين كده اهو. عايزة بقى تحطي مخدة في النص، تحطي، انا كان عندي قماشة كده، قماشة كانت فاضلة يعني، فعملتها مخدة صغيرة كده طويلة اللي انتوا شفتوها كده في اول الفيديو. هتحطيها بقى وينام عليها. لو عايزين اي حاجة خاصة برضو بالبيبي اكتبولي في الكومنتات وانا اعملها لكم ان شاء الله في فيديو تاني يعني. ممكن الشيالة بتاعت البيبي برضو ممكن اعملها لكم. دي المخدة اهي اللي انا قلت لكم عليها، عملتها بقطعة قماشة كانت عندي. يا رب الفيديو يكون مختلف وجديد ويعجبكم. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لي لايك، ولو اول مره تشوفوا قناتي يا ريت تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.